ومحبيها في كل مكان بالعالم من استاد القاهرة الدولي. معكم الكابتن محمود بكر ومعلقكم الرياضي خالد لطيف، ويسعدني أن نتابع مع حضراتكم آخر لقاءات الأسبوع السادس لمسابقة الدوري الممتاز لموسم 2000-2001 بين النادي الأهلي ونادي المعادن. تمنياتنا أن نشاهد مع حضراتكم مباراة ممتعة وأمسية كروية جدا. كوندي وسيد عبد الحفيظ هيبقى فيه لقاء تاني. الحاجه كويسه اللي في النادي الاهلي برضه ان محمد جوده بيشتغلوه النهارده كباك يمين عشان يبقى خامه كويسه في الحته دي، يقدروا ان هم يشتغلوه كويس. المباراه باديه حاميه جدا جدا، ويبدو ان النادي الاهلي كابتن محمود مباراه من البدايه اول فرصه النادي الاهلي بيحاول انه يخلص. شوف الكوره اهي يا كابتن خالد، وعلى طول علي ماهر بقى جنبه بيبو، وبدا يلاقي نفسه علي ماهر. وهسيب لك بقى الميكروفون عشان تنجز من خالد بيبو وعلي ماهر، وبيصلحها حلوه جوه منطقه الجزاء. وحكم اللقاء بيقول ما فيهاش حاجه، حكم اللقاء بيقول ما فيهاش حاجه، هو صاحب القرار الوحيد. وادي بقى الكره الوحيده اللي فلت منها سيد عبد الحفيظ من وائل كوندي. شوف كوندي بيحاول يلحقه، بس كان سيد داخل جوه منطقه الجزاء، وحكم اللقاء بيقول ما فيهاش حاجه. ضد الكره حكم اللقاء قال ما فيهاش حاجه. وادي بقى الهجمات الخطيره والعرضيه والوحده، هوبا جوه الجول. لسه بقول لك بيلعبوا من لمسه واحده، لسه بقول لك ان المعادن بيلعب من لمسه واحده. وادي اللمسه الواحده اللي المعادن بيعملها. لا، اللمسه الواحده في فرق بين هجمه مرتده وبين انك تعمل لمسه واحده. بيلعبوا بثلاث تمريرات من الصبح، وانا لسه قايل في ادي الثلاث تمريرات اتلعبت. والراجل ابو العنش حتى واخد الحته الشمال ورا جوده اللي هي في الجبهه اليمين هناك. وادي الهدف. شوف الحته الفاضيه اللي احنا قلنا عليها من الاول اهي، فين جوده ومفيش حد مايل عليه. وهدف الصراحه جميل جدا جدا، باستغل تماما. دي نموذج للهجمه المرتده والتمرير السريع. 1-0 اعزائي مشاهدي قناه النيل الرياضه في الدقيقه 19 لابو العينين شحاته رقم 19. دلوقتي بيبو لسه لغايه دلوقتي اهو اللي معاه الكوره، هو على الارض كويس قوي بيبو. انما اهو ادي الكوره اللي احنا بنقول عليها، بيبو على الارض كويس يبقى يجيب بيه جوان. انما قبل كده بيبو كان تايه، وعلي ماهر خد كوره بيبو اهوت، واتعادلت العمليه وبقت 1-1. والصراحه كده يبقى النتيجه عادله، لان الكوره كانت 70% مع النادي الاهلي، واول مره لعبوا كوره على الارض بدأت الأمور تبقى متكشفة. علي ماهر أعزائي مشاهدي قناة النيل الرياضة في الدقيقة 27 يطلق صاروخ في المقص الأيمن لعمرو عبد السلام. شوفوا حضراتكم في الإعادة، أدي انطلاقة لخالد بيبو وتسديدة، وعلي ماهر المتابعة، وحلوة حلوة حلوة جوه الجول. هدف التعادل للنادي الأهلي، لكن صناعة بيبو وإخراج علي ماهر يضع الأهلي في التعادل في الدقيقة 26. ورابع أهداف علي ماهر في بطولة الدوري هذا الموسم. لسه بنقول علي ماهر كان احرز 3 اهداف قبل كده. وادي الهدف رقم 16 احد لاعبي خط الدفاع، والعرضيه وممكن تشكل خطوره يا كابتن محمد. 3 تمريرات وصلوا لمنطقه 18. عشان كده كانت تعليمات النادي الاهلي لازم يضغطوا على المعادن في نص الملعب. دلوقتي ضغط النادي الاهلي في نص الملعب قل. شوفوا دلوقتي سيد عبد الحفيظ والعرضيه، هوبا وضربه راس، لكن فين بعيده عن الثلاث خشبات. هنشوف مين اللي هو على الارض. اعتقد علي ماهر. ادي خالد بيبو طالع، يعدي خالد بيبو وعلي ماهر طالع من عمرو عبده ناحيه اليمين لنبيل ابو زيد، لكن ياسر ريان قاطع وغير الملعب. واحده حلوه هيخلها سيد عبد الحفيظ، ويلعب العرضيه من مره واحده، وحلوه يا سيد، واحلى يا علي، واحلى من عمرو عبد السلام. شوف الكوره لما تبقى سريعه على النادي الاهلي ممكن يشوف 3 نقلات بالظبط، 3 نقلات هيوصلوا الاهلي. تاني 1-1 واللقاء السادس لكلا الفريقين في الدوري الممتاز. من النادي الاهلي ابتدى لقاءاته مع المعادن والتعادل 0-0 وفاز على القناه. شمال كويسه، نشوف فكر مستر. ادي العرضيه ومحاولات من بيبو لاثبات نفسه، وياخد ضربه ركنيه من ناحيه اليمين للنادي الاهلي. ادي معاه هاني يونس اللي رجع لهذا الدكه بتاعت النادي الاهلي وبدلاء في 2 بيغيروا، هشام حنفي ويا ترى مين. اذا هيصعد 2 من النادي الاهلي هيغيروا مره واحده. اتلعبت الضربه الركنيه وخطر، وهوبا
جوه الجول، هوبا جوه خالد بيبو، الجول ابراهيم سعيد. وعلى فكره فاز ابراهيم سعيد قبل هذا اللقاء على سر السلسله. اي السلسله دي شخص عزيز عليا جدا، لكن مش هعلن مين الا في وقتها. وادي ابراهيم سعيد يعود ويحرز الهدف الثاني. شوفوا بقى تباين الشعور حضراتكم ما بين فرحه لاعبي النادي الاهلي وعلامات وجه محمد صلاح المدير الفني اللي مقدم عرض طيب جدا جدا حتى الان. وهدف ابراهيم سعيد في الدقيقه 17. بس هدف زي الهدف بتاع بطولة بطولة الأندية الأفريقية، وأصبح دلوقتي هداف النادي الأهلي. هنشوفها مرة ثانية أهو، عنده سرعة تصرف كويسة جدا ومتابعة حلوة قوي من إبراهيم سعيد، منقذ النادي الأهلي في المباريات اللي احنا شايفينها واللي اتلعبت. إبراهيم سعيد وأصبح دلوقتي أحد صمام أمان خط ظهر النادي الاهلي، وبرضه امان في الناحيه التهديف. اصبح المدافع المهاجم الهداف المدافع من كل حاجه على ابراهيم سعيد. نزيع عطيه بيلعب واحده طويله قدام لاكرم عبد المجيد، لكن تروح لسه ناحيه اليمين لمرفع الباشا تاني لمحمد القطي. لعبه حلوه وتسديده حلوه من نزيع عطيه من خارج منطقه الجزاء، ومفاجاه ومباغته لعصام الحضري، لكن عصام الحضري ماسك كورته على طول. هو دلوقتي محمد صلاح الهجمات المرتده بتاعته في منتهى الخطوره على نادي المعادن لو اتلعبت الكوره بسرعه. ادي هجمه اهو مرتده، لو بتلعب الكوره بسرعه يقول لك الكوره واحده رغم اثنين كانوا معاه الناحيه الثانيه اللي في كل خطوره. ياسر ريان بيغير الملعب ناحيه اليمين للنادي الاهلي. احمد السيد عدى كويس احمد وسقط واحده على حدود منطقه الجزاء، ترجع وتتصلح لعلي ماهر، وعلي ماهر يتاخر لكن تروح لسه تاني مع علي، ولسه مع علي وبالكعب على طول لسيد وسيد لكن بجوار القائم الايسر عامل لقاء طيب جدا مع نادي المعادن عمرو عبده. ناحيه الشمال على طول لنبيل ابو زيد، بيرجع ورا لعمرو عبده تاني. ناحيه اليمين لمحمود بيومي. تفافير من جماهير النادي الاهلي اللي بيتابع هذا اللقاء طبعا نفسها في صفاره الحكم عصام عبد الفتاح. لسه الكره مع نادي المعادن ونبيل ابو زيد يلعب لهاني العقبي. فاول حسب الكابتن عصام عبد الفتاح لصالح نادي المعادن. وادي تاني محمد القطي، ومحمد القطي بيفكر يشوط وشاط القطي لكن شوطه وحشه، كانت ضربه مرمى للنادي الاهلي. شوطه وحشه من على عقبة، تبقى ضربة مرمى للنادي الاهلي. كورتين داخل الملعب. رايح ياسر ريان وطلع واحدة. ادي عصام الحضري. بنلعب في الثواني الأخيرة من هذا اللقاء. الأهلي 2 والمعادن لا شيء، وفعلا يطلق الكابتن عصام عبد الفتاح